بنات نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير على خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو اليوم ان شاء الله اليوم الخميس. الروتين ديالي ديال هاد العشيه شنو غنوجد ان شاء الله الفطور. غنبدا معكم ان شاء الله بواحد التحليه، هي عباره على واحد التحليه كتجي لذيذه بزاف. عندي هنا نص لتر ديال الحليب، عندي معاه 2 شاشيات ديال الفلور ديال الشكلاط ديال 4 غرام، وعندي ديال 6 غرام عفوا، وعندي هنا 3 ديال البنانات، وعندي 2 شاشيات ديال البيمون. هنا استعملت هذه الماركه ديال هيرنيس، الصراحه كتعجبني النسمه ديالو بزاف. نتوما ممكن تستعملوا اي بيمون متوفر عندكم. عندي هنا 2 باكيات. دونك ان شاء الله غادي نبداو على بركه الله. وعندي البنات معلقه ديال المايزينا او نشا الذره. غادي نبداو على بركه الله. غادي نديروا هذا البيمون ديال الماء هذا هو الاول. كنديروا كرطاب الحليب، التحليه البنات كتجي لذيذه بزاف، كيحبوها الصغار والكبار. وكنقطعوا البنان معاهم، ومن بعد البنات راني ندوز كلشي ان شاء الله في الميكسور بهذا الشكل باش يبان لكم. صافي البنات غادي نديرها كانيه وغادي نطحنها. من بعد ما نطحنها نعاود نرجع معكم. بنات الخليط ديالي كيف كتشوفوا القوام ديالو كيكون ثقيل شي شويه لان فيه الموز والبيمون. دابا غادي نديرو مباشره فوق النار. عندي هنا واحد الكاسرونه غنخويو مباشره فوقها، وغادي نضيف ليه هاد 2 شاشيات ديال الفلان. شتت ايوا كيجي لذيذ بزاف البنات هذا الفلون او هذه التحليه. ممكن تقدموها ورا الغداء الى جا عندكم ضيوف على غفله، يعني كتقدم كتحليه الا ما توفرش عندكم ديسير كتير. وعندي هنا واحد المعلقه كبيره ديال المايزينا. ممكن تستغناو على، انا بغيت القوام ديالو يجيني شويه ثقيل. نسيت البنات السكر سنيده. العافيه مهيله كيف قلت لكم. ندير البنات انا غندير تقريبا 3 المعالق حتى ل 4، المهم نتوما على حسب الحلاوه اللي بغيتو. انا ندير تقريبا 3 ونص، 3 المعالق ونص، وندوب كلشي ونخليه يعقد. ها هو البنات ندوب كلشي، نحركو مزيان حتى ندوبو. البنات الا ما توفرش لكم فلون ديال الشكلاط يمكن لكم تستعملوا فلون ديال الفاني وتزيدوا شويه ديال الكاكاو. صراحه كتجي لذيذه بزاف التحليه. قلت لكم يمكن انكم تقدموها نور الغداء او بحال هكا في العشاء، يعني كيكون ديسير خفيف وفي نفس الوقت كيجي زوين بزاف في المذاق.
غنخلي البنات الخليط ديالي حتى يتقال. كيف كتشوفوا القوام ديالو دابا مازال ما تقيش، من بعد ان شاء الله ملي يتقال نرجع معكم. ها هو البنات القوام ديالو كيف كتشوفوا، يعني ولا متماسك جيدا. دابا غادي ندوز نجيب زليفات زليفات او كؤوس او اللي حبيتو. المهم غندوز نجيب زليفات اللي غنديرهم فيهم ونرجع معكم. ها هو البنات هذا اختاريت انا هاد الزليفات فاش نديرو. نتوما يمكن ديروا الحجم في الزليف اللي بغيتو او الكويسات او اللي حبات خاطركم. كتشوفوا القوام ديالو ثقيل. وغادي نكمل بنفس الكيفيه ونفس الطريقه. نتلاقاو باش نوريكم. وبقاو معايا في الروتين ديالي حتى نكمل كلشي ان شاء الله. التوجد ديال هذا الفطور ديال اليوم كيف قلت لكم اليوم الخميس، انا ان شاء الله صائمه. وبقى معايا شوفوا شنو غنوجد الفطور. باقي البنات عاد كنخمم شنو غندير. غادي نبدا معكم اليوم البنات التحضير ديال الخبز ديال الشاورما. لتحضير هذا الخبز عندي هنايا الفرينه او دقيق الفرص، عندي تقريبا كيلو وربع، وعندي هنا كاس مع مرش ديال الزيت، وعندي ساشيه ديال الخميره، وعندي قبيصه ديال الملحه وقبيصه ديال السكر سنيده. البنات غادي نبداو على بركه الله. غادي نديرو الكويس ديال الزيت عندنا هنا الوسط على هذا الشكل، وغادي ندير واحد شويه ديال الملحه اختياريه. عندي هنا واحد شويه، واحد قبيصه الملحه نديرها هكا الطحين، وغادي ندير شويه ديال السكر سنيده تا هو على هذا الشكل، شويه ما نكثرش، يعني على قبل داك الحموره بحال ما يطلعوش. كاين البنات اللي كيطلع لهم الخبز هذا ديال الطاكوس او الخبز ديال الشاورما كيطلع لهم داير هكا في دوك النقيطات كحلين. الا درتو معاه شويه السكر سنيده تعطيه حموريه طلع محمر. وعندي هنا ساشيه ديال الخميره ديال 8 غرام. وغادي نعجن البنات كلشي بالماء دافي. بعدا غادي نسبسو هاد الدقيق كله هو بهذا الزيت هاجي، نسبسو على هذا الشكل، يعني ندخلو فيه الزيت كامله. نستمر على هذه الطريقه، ومن بعد غادي نعاود نعجنها. كنعتذر على الازعاج، بنتي كتلعب دير لي بحال هكا. البنات الا درتو معاه الزيت كتخليه الزيت كيبقى لكم طري وكيصبر لكم في الكونجيلاتور. انا البنات هنا درتو بكميه كثيره لان غادي نديرو في الثلاجه باش هكا وقت ما احتاجيتو ما نبقاش نعكز عليه. وقت ما احتاجيت الخبز او احتاجيت نصاوب الشاورما او طورتيه بهذا الخبز هذا، المهم اي حاجه احتاجيتها نلقاه واجد. بهذا الشكل. ودابا ان شاء الله غنجيب الماء دافي ونعاود نرجع معكم من بعد ما نكمل العجين ديالي. ها هي البنات العجين ديالي انا 16 زيادت ليك، يعني دلكتها مزيان كيف كتشوفوا، يعني ولات طريه دلكتها مزيان. نتمنى ان شاء الله البنات يكون هذا الفيديو تحفيزي بالنسبه للبنات اللي كيكونوا صايمين ما كيبغيوش يشقاو ما كيبغيو يديروا والو. الصيام البنات ماشي هو كلشي، ماشي شي حاجه اللي غتحبسكم على شقاكم ولا انكم تديروا شي واد. كي كتسمعوا العجينه كطق دابا هي كيف كتشوفوا طريه. دابا غادي نكتفي، سخفت كما قلت لك على جهدي. غادي نكتفي، غادي نغطيها بهاد الطبي سيلوفان ونخليها ترتاح. قد ما ارتاحت معايا راه مزيان، ما تخافوش البنات الا طولت زعما هكا كتجمعوا خليوها تنطلق مزيان غتجيكم ساهله اكثر. خليها تجي بحال هكا على الشكل. ندوز نشوف شنو غنوجد اخر. قلت لكم البنات غادي نخليوها ترتاح مزيان. قداش ما ارتاحت قداش ما غطلع لكم العجينه ديال الشاورما او الطاكوس. المهم كيتعمل بها بزاف د الوصفات، قد ما ارتاحت قد ما كتطلع مزيانه. نعاود نرجع معكم. ها هي البنات دابا ان شاء الله غادي ندوز باش نوجد شويه ديال الدجاج غنشحرو باش من بعد ما يطيب ليا
هذا الخبز ديال الطاكوس او ديال الشاورما. من بعد ما طاب ليا غادي ندوز باش نرجع ونوريكم شنو شحرت. انا البنات هنا شلت شي تقريبا 4 ديال البصيلات صغار، شلتهم هكا شويه رقيق. المهم البنات عندي هنايا معلقه كبيره ديال الزبده، عندي قليل من البزار، دوك غادي ندير التوابل كاملين، ومن بعد ندوز باش نطيب الدجاج معاهم نوريكم الشكل النهائي ديالهم. ها هو البنات الدجاج اللي قطعت كيف كتشوفوا خصو يبقى على هذا الحجم هذا. وعندي هنايا كنعتذر على الضجيج نسيت الكلاب، عندي هنايا بصله هي غادي نحل عليها المافيه ونخليها تبقى تشحر حتى تنزل معايا مزيان. عاد ساعات ندوز باش نضيف على الدجاج. والبنات انا كنت فكرت باغا ندير طاكوس لكن ما عنديش، كنت فكرت باغا ندير طاكوس لكن ما تمكنش ليا يعني ندير طاكوس نيت على حق وطريقو. ما متوجداش عندي الكفته، ما متوجداش عندي شحال من لاصوص خاصني ليه. دونك انا غادي نحاول ندير الشبيه ديال الطاكوس وصافي. كيف قلت لكم انا الدجاج راه هو كان عندي مكونجلي يعني جامد، انا حاولت فقط نقطعو واخا جامد على هاد الشرائح، وغادي نحاول كيف قلت لكم ندير الشبيه ديال الطاكوس وصافي. وما مشرمناش الدجاج، غادي نضيفو مباشره على هاد القوام وعلى هاد التحيره اللي عندي هنا ديال هاد البصله. من بعد ما تنزل معايا مزيان عاد نضيف عليها الدجاج ونرجع معكم. دركا هانتوما كيف كتشوفوا عندي هنايا العجينه ديال سميتو كيف كتشوفوا راه طلقات وتزيرات في هاد البابي سولوفا اللي درت ليها. دابا من بعد ما تشحر ليا البصله غندوز باش نطلقها بالدلاك ونرجع معكم. يعني البنات بوطاجير ها هو مسحتو، نزيد نعقمو بقطرات ديال الخل قليل فقط. يعني باش هكا نضمن ان البلاصه اللي غنخدم فيها تكون نقيه 100%. وها هو البنات العجينه ديال الطاكوس ديالنا. غادي ندلكوها واحد شي شويه. غادي نجيب واحد الموس ونقطعها. غادي نقطعها بسم الله. 1 2 3 4 5 6. وكل قطعه غادي نعاود واش بغيتو كبير شويه غادي نحاول نطلق القطعه الاولى ونشوف الحجم اللي عطاتني باش نمشي بهم على قياس واحد. نجيب شويه ديال الفرينه وغادي نرش البلاصه اللي غنخدمها فيها. نجيب الدلاك ديالي. كاين البنت كيقول لي الدلاك، كيقول لي الحلال. كيف كتشوفوا العجينه راه طلقات الراسه، يعني كتوضعوا على الدلاك كتمشي معكم دغيا دغيا. هيا البنات باش نوريكم السمك ديالها. نوريكم السمك قداش حليتها. كيف كتشوفوا السمك ديالها هو هذا، ما غليظاش وما رقيقاش، يعني هو اصلا كيخصو يبقى رقيق. دابا البنات انا درت المقله ديالي تسخن، غادي مباشره ما تسخن المقله ديالي غادي نديرها هي الاولى طيب بما نكور العجينه اللي بقات ليا. هي البنات العجينه انا مازال كنشكل الكويرات كيف قلت لكم. البصله هي مازال كطيب عندي، غنخليها حتى تنزل مزيان. وعندي هنايا الخبز ها هو كنبقاو ندورو فيه هكا حتى كيبدا يتحمر لينا. كيف قلت لكم هي نص طيبه، ضروري نطيبوه غير نص طيبه. انا مازال ما قبلتش راسها معايا، نبقى ندور شويه شويه وغادي نعاود نقلبو. ها هو البنات كيف كتشوفوا راه غير نص طيبه، راه ما محمرش مزيان يعني غير نص طيبه. لان مازال غنطيبو في الاله ديال البانيني. وجدت هنا واحد الزيف اللي غادي ندير فيه الخبيزات ديالي.
من بعد نغطي ليه باش هكا يبقى شاد الدفا ويبقى طري. ها هي البنات كيف كتشوفوا طابط. ندير مقله ما كبيراش بزاف صافي البنات. غادي نحيدها وندوز باش نطفي البوطه، نحيدها ندوز حتى وكان نكمل العجين كيف قلت لكم اللي عندي ونعاود نرجع معكم. هاي البنات سخونه، غادي نغطيها وندوز نكمل العجين اللي عندي كويرات كاملين ونقرصهم ونرجع معكم مره لنفس الطريقه حتى نكمل. دوكا كنقرص وحده وكندوز ندير الاخرى حتى هي طيب، كنبقى ندور فيها. هاي كيف كتشوفوا كيبداو كيطلعوا لكم هاد النفيخات هادو كتعرفوا بدات كطيب. كيف قلت لكم راه غير نص طيبه خاصنا نطيبوه. وهنا راني ضفت هذاك الدجاج، الصدر ديال الدجاج ضفتو يطيب وغطيت عليها باش هكا يطيب لي دغيا. خلاو نزيد واحد شوي نحيدها وندوز نكمل الكميه اللي بقات عندي. البنات ساليت الخبيزات اللي عندي، بقات لي اخر وحده هذه درتها صغيره على وديت صايبتها لبنتي الملك صافي طيب ليا. وندوز نجمع هاد الروينه نمسح هاد البوطاجير وداكشي ونغسل المعينات اللي عاد شقيت فيهم ونرجع معكم باش باقي نوجد حسوه ديال التيشه. نوجد البنات حسيوه ونرجعوا باش نوريكم الشبه الطاكوس ديالي ديال اليوم كيفاش غيجي. اول خبزه البنات كيف كتشوفوا اللي جا زين كلهم مازال سخون. كيف قلت لكم ضروري انه يتغطى باش هكا يبقى لكم طري. وانا البنات هاد الكميه اللي استعملت خرجت ليا 15 قطعه 15 خبزه. وي اوكي طيب داكشي اللي وجدت شي طاكوس كيف قلت لكم. هنا البنات غادي نستعمل معاه شويه ديال الزيتون مقطع، انا كنموت على الزيتون مقطع. وعندي الفريت وجدتها، وعندي هنايا الدجاج اللي قلت لكم طيبت، وعندي هنا مايونيز، وعندي هنا لا مونطارد اختياريه اللي بغى يديرها يديرها. المهم انا نخلط واحد شويه ديال المايونيز مع لا مونطارد ونرجع معكم باش نجمع الطاكوس ديالي. هاهي البنات الخبيزه ديالي غادي نبدا على بركه الله. غادي ندير هذاك الخليط ديال لا مونطارد والمايونيز. ما نكثروش من حيت كتعرفوا النسمه ديال لا مونطارد قويه شويه. انا ندير على هذا الشكل هكا، وغادي ندير شويه ديال الفريت بحال هكا، ونزيدو فوقهم البنات شويه ديال المايونيز. كيف كتعرفوا المايونيز كيجي زوين مع جات ليا مع الفريت. ونوزع هكا الدجاج كيف كتشوفوا ديك البصيله كلها اللي درت راه مابقاش كتبان. نديرو على هاد الطريقه هادي، وغادي نزيد شويه ديال الزيتون
نتمنى البنات يكون كيبان لكم. بحال هكا. وغادي ندوز البنات باش ندير الاله ديال البانيني. ضروري البنات ديروا تزيروا مزيان بحال هكا. بحال هكا البنات. وغادي ندوز البنات باش ندير الاله ديال البانيني ديالي. وغادي نكمل البنات الحشوه اللي عندي كامله. تقريبا انا غادي نعمر هنايا واحد 3 هكا او 4 على حسب كي قلت لكم، على حسب الحشوه اللي عندي. شتو البنات. دابا غادي ندي حتى هو الاله ديال البانيني ونرجع معكم قريبه تأذن المغرب. غادي نزرب شويه باش نوجد